خلال الاحتجاجات بأكتوبر حاولت المساعدة بما يخص الدعم اللوجستي، يعني من طعام، من الدعم المادي ولو كان بسيط يعني بحكم المتوفر، لكن هذا أكثر شيء حاولنا أن نقدمه لأنه هذا ما تحتاج الساحات. قدمنا طعام طوال فترة الاحتجاجات. بعد ذلك قمت بالعديد من المقالات، العديد من الأبحاث لمراكز البحوث وأيضا للمجلات والصحف لتسليط الضوء على ما يحدث في الاحتجاجات في العراق، وأيضا محاولة لتحليل الوضع السياسي وتحليل ما يحدث في العراق وما يمكن أن ينتج عنه. لذلك ساعدت في فهم واقع الاحتجاجات وفهم طبيعة النظام السياسي، وبالتالي أصبحت يعني لدي قليل من التأثير على الشباب. أصبح لدي أيضا العديد من الأصدقاء من ساحة الاحتجاجات. أيضا شاركت بعدد من الورشات والندوات الخاصة بالنقاش حول الاحتجاجات وما يحدث، وقدمت ما أقتنع به وما أراه فيما يخص هذا الموضوع. قبل الاحتجاجات كنت أقرأ في السياسة بحكم دراستي، أنا أدرس العلوم السياسية، لكن لم أكن مهتمة بالحركات الجماهيرية، لم أكن أعرف الكثير عن تأثير الأحزاب السياسية الإسلامية بشكل واضح في العراق. لكن بعد تشرين بدأت أقرأ عن الثورات العالمية، أقرأ عن الثورة الفرنسية مثلا، أقرأ عن الثورة الأمريكية. بدأت أفهم الحركات الجماهيرية وكيف تسير وكيف تحدث، وأيضا بدأت أعي ما يحدث في العراق بشكل أوضح، وبدأت أفهم التدخلات الخارجية تحدث في العراق. أصبح لدي وعي سياسي أكبر من ذي قبل باختصار. بعد ذلك على المستوى الشخصي أعتقد أنه أنا استفدت من الاحتجاجات بشكل أو بآخر. عندما كتبت عدد من المقالات حصلت بعد ذلك على فرص للكتابة بمراكز بحثية، وحصلت أيضا على فرص للمشاركة في عدد من الورش وعدد من الندوات لا تخص الاحتجاجات بشكل يعني محدد وخاص، ولكنها متعلقة بالشأن السياسي. يعني أصبح لدي اسم نوعا ما في المجال السياسي كشابة، وهذا أمر كان إيجابيا بالنسبة لي. أبدا، أنا كنت هذا حدث نقاش كبير حول هذا الموضوع، أنه كيف يمكن أن يحدث التغيير في العراق؟ هل تستمر الاحتجاجات فقط أم لابد أن تخرج هنالك أحزاب من داخل الساحات تمثل هذه الاحتجاجات وتقوم بعملية التغيير؟ في الواقع ما حدث في تشرين هو أنه الشباب خرجوا ضد هذه المنظومة بالكامل، وبالتالي مشاركة هذه المنظومة لن يغير من المعادلة شيء. حتى وصول المستقلين ووصول الأحزاب الجديدة إلى المنظومة السياسية لن يحدث فارق كبير في طبيعة النظام السياسي وفي طبيعة الحياة السياسية. لذلك أعتقد أن خروج أحزاب تمثل هذه الاحتجاجات سوف تختزل الحركة الاحتجاجية في حزب أو حزبين وتنهي على ما حدث في تشرين. كنت أفضل أن تستمر الحركة الاحتجاجية على شكل حركات شبابية، حركات يعني متعلقة بالمجتمع المدني والتواصل مع المجتمع الدولي للضغط على هذا النظام السياسي، وبعد ذلك إحداث التغيير. قبل أن أتحدث في هذا الموضوع أردت أن أذكر قضية معينة تخص الشباب في العراق، تخص أيضا الحركة الاحتجاجية. الحركة الاحتجاجية في العراق كانت تفتقد إلى الرؤية، وهذه الرؤية من المفترض أن تكون هنالك على الأقل مراكز بحثية تدعم هذه الحركة بالأفكار وبالمنهج لكي يفهم المحتجون كيف يسيرون ولا تستمر بهذه العشوائية. المشكلة في العراق أنه المراكز البحثية المستقلة تفتقد للدعم. مثلا إحدى هذه المراكز هو مركز أمارشي للدعم الإعلامي. هذا المركز قام بالعديد من الأبحاث حول الشباب في العراق، ولكنه يفتقد إلى الدعم، وبالتالي هو غير قادر على أن يستمر في عمله. المراكز البحثية في العراق تعمل ولكن بشكل ضئيل، وتأثيرها ضئيل بسبب ضعف الدعم المادي لهذه المراكز. وكما تعلم أن المراكز البحثية تحتاج إلى العديد من الدعم والعديد من الباحثين والعمل.
أعتقد أنه المراكز البحثية مهمة في العراق، والشباب يحتاجون إلى مراكز بحثية ترفدهم بالأفكار وبالتصورات والرؤى لكي يكونوا قادرين على التغيير في المستقبل. فيما يتعلق بي على المستوى الشخصي كفتاة أو كامرأة عراقية شيعية، الأمر لا يتعلق بكوني شيعية داخل المجتمع العراقي، خصوصا أنه بغداد ليست مناطقية، بغداد فيها السنة وفيها الشيعة، ولكنني كأي فتاة عراقية أخضع لضغوطات كبيرة، ضغوطات تتعلق بالجانب القيمي، الجانب التقاليد والعادات التي تفرض سلوكيات تعتبرها هي سلوكيات أخلاقية في بعض الأحيان مؤطرة بإطار ديني، أضطر لأن أخضع لها حتى لو كانت تتعارض مع قناعاتي الشخصية. في الجانب الآخر أواجه مشاكل في الحصول على فرص عمل داخل هذه المنظومة، باعتبار أنه أنا فتاة لا أستطيع العمل في الكثير من المجالات، وأنا لا أتحدث عن العمل فيما يخص العلوم السياسية وفيما يخص شهادتي الدراسية، لكن لا أستطيع الحصول على عمل في مختلف المجالات الخاصة، يعني الشركات، المكانات التي تعمل خارج نطاق الدولة. العوائل العراقية دائما تفضل الحصول على وظيفة حكومية، وهذا يشكل عائق لأن الفرص الحكومية جدا ضئيلة. أيضا على مستوى التعبير عن أفكاري كفتاة عراقية، من الصعب أن أعبر بحرية عن أفكاري، لأن الفتاة في العراق عليها أن تكون محددة دائما بأفكارها، وعليها أن تتحدث وفق النطاق المسموح به اجتماعيا وسياسيا ودينيا، وإذا تحدثت لن ينظروا إليها على أساس الفكر الذي تحمله وعلى أساس الفكرة التي تتحدث فيها، وإنما سيقولون أنها فتاة وتتحدث عن الشأن السياسي، تتحدث عن الشأن الديني، وبالعادة الفتيات لا يتحدثون بهذه الأمور.